هو جالس مع غندور هكا ونعطيه. شوفوني هاني. واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم انا مازال بحوايجي ديال الفيديو اللي داز، حيت كنسجل في نفس العشيه، راكم عارفين ما عنديش الوقت بزاف، داكشي علاش كنحاول نسجل جوج فيديوهات. المهم في هذا الفيديو اللي جبت لكم المؤثرين المغاربة اشنو تيديروا في الكوت ديفوار، جمعت لكم كاع تقريبا. المهم نسيت شي واحد اسمح لنا. المهم انا جبت لكم النقعات دوك الواعرين، جبتهم لكم دابا باش نشوفوا البلانات اللي تيديروا في الكوت ديفوار، حيت الصراحة رفعوا الراس ديالنا على عكس واحد خوتنا اللي هوك ولا هوك، يمكن هوك. المهم دوك اللي هوك اللي حاكمهم داك اللي ما كيتسماش، راكم عارفين شو داك بالمال ولا ما سميتهم هما، ديك صوفيا وكذا الروانه. Let's go. À part داكشي اللي دارت صوفيا وكذا، والله الا كاينين شي les influenceurs نعرفهم كيحاولوا ينقيو الصورة اللي خلات صوفيا، ولكن الغالب الله ما صعيب دابا، بحال داكشي مش عارف يدير boom، دار boom في الكوت ديفوار، فهمتيني اخويا الحبيب، دار boom في الكوت ديفوار. واو واو، غير قابض العالم في يدو شراو. هادو ترى مجموعين كاملين ماشي في عقل، وغير نص عقل من نص عقل الاخر راهم ماتوا، فهمتيني، جماجم ديالهم في فرنسا. شو ما خصوش شو الدراري à part انه تماك الناس كيتقبلوا، فهمتيني، الكاميرا وكذا، ولكن راه ما جات. تخيل معايا دابا انا جالس وواحد شاد الكاميرا وتيشوف فيا، اتخيل ما هو جالس مع غندور هكا ونعطيه، ما كاينش، صورنيش. عايش الفكرة. زيد ضرب هو. اوكي شوف تيتي صبر شغل زين الافواري راك تما اللي يرزيني بزاني تتكون الليل. مزيان tranquille. عرفتي شنو هذيك الحموضيه ديال الكراغله دينا عليها ولفنا عليها، عرفناهم حامضين. اخي تنشوفو تنتخيل ديك الكلمة اللي في بالي واللي في بالك دابا نتايا تا بصله، ولكن باش يلبسوا التونيات ديال المغاربة كوت ديفوار ويلي يسرقوا وينهبوا. اللي ما كنتش في راسي اخوت وهما لابسين التوني ديال المغرب، يعني على plan هذا. هادي بزاف، هادي خصها شي حل وحل urgent. شوفي تبعي مليح. اليوم كنتي ضحية مؤامرة مخزنيه باش يخبيو الفضيحة ولا هذيك البلاصة اللي صارت فيها واحد الفضيحة. اذا اليوم من هذا ال live تاع رضا الفضيحة تاعكم رانا جايينكم يا المخزن، ضحيتوا بصوفيا وحبيتوا ديروا بها مؤامرة باش تخبيو الفضيحة تاعكم. انا جايينكم بالفضائح تاعكم. وكما يقولوا هو عندي تحية صوفيا لعمي بوعلام اللي دار لي live عليك وقف عليك، كل الناس الشرفاء اللي دافعوا على صوفيا منهم شوفي تبعي مليح. اليوم كنتي حيدر نعاود نطلع. Pardon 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 je السلام عليكم. OK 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 pardon pardon. فين هو هذاك اللي هضر معانا ديك النهار؟ فين هو اللي هضر معانا؟ خرج عندي خرج عندي. مالك ديك النهار؟ اللي غيقول شي حاجة négative على الماتش ديال اليوم هو جالس في دارهم، خاصو يجرب يوقف هنا. راه اغلبية اللي كانوا كيشجعوا سخفوا اصلا. مال الماء الماء. عاد زيد على ان اللعابه كيلعبوا، الشمس والحرارة اللي كانت اليوم incroyable. شو انا تشوقت. Oh, descends, descends, frère, descends. On va mourir. وهذاك الفيديو مشى viral بزاف ديال on va mourir. On va mourir, ouais. Ah, c'est lui. Oui, vas-y, frère, vas-y. On va mourir. Tu es mon frère. Oui, attention. Tu es mon Pas du frère. Maroc. Ouais, frère. On va quoi? الزبير واه ما يمكن، فين ما مشى خالقه والله شي الزبير لنا. On va mourir. فين ما مشى. الله يحفظك. فين ما مشى خالقه. لا تشريفينيستا. لا عرفتي دوك الناس اللي تيسبوا هادو مؤثرين، تيقول لك لا كدا تا تا تصوير كدا، هادو مؤثرين اخويا راه دايرين واحد الدور كبير بالرجوله، عرفتي؟ راه كيخليو واحد الناس واحد اخرين. دابا هادوك راه تيمثلوا الصورة ديالنا، داكشي اللي قلت لكم في الاول. راك شتو ديك صوفيا شنو دارت واحد ال plan خايب، دابا ولاو خداو نظره خايبة على الجزائر. عاوتاني حنايا هما ممثليننا حنايا، يعني حاطيننا بوجهنا، يعني تماك يديروا حويجات زوينه. ما اذا صافي هما راك عارف كما تنقولوا حوته وحده تخرج الشواري هو ال plan. حنا الحمد لله السمعة ديالنا نقية، الملك ديالنا الله ينصر ويطول في عمره راه عاني بهم، les influenceurs هما العناية في الولاية، وراك تما الرجال. اخوان دابا غادي نجرب، غادي دابا ترينيو مع الجوج الوقيته ديال الدراري هذا شدا بال R4 هذا، واه شنو هي من المغرب بال R4 حتى الكوت ديفوار سان بيدرو، واه ما يمكنش خوان، ما يمكنش. Comme ça, c'est comme ça. Ah, tu as vu? ترى plan اخوتي، راه هضروا هاد الناس هادو راه بلا شيء، عرفتي شنو هو؟ بلا شيء، حتى بلا شيء تيشدو الطريق. والله ترى big respect ليهم، بلا شيء تيشدو الطريق. شي راه خويا راه شي دابا تاني كتنتقد دابا شحال من واحد تيسبو كدا ما تيخرجش على مدينتهم. هذا راه السيد اصاحبي راه المخاطر اللي تيدوزو منها راه خويا راه تسليم. سميتو يا ربي نعمان هذا مراكش حمق، هذا بالرجل والله يشاف مراكش هارب ومفربل مقطع الوراق، مقطع الوراق. الرائع. I love you، I love you. تخلعوا مني انا ما عرفتش علاش يتخلعوا مني، علاش؟ Au revoir. واحد Au revoir. وي الغوات حمق، بنادم ترنن بحال ضرب الدوب وانا ما تخلعوش منك. Au revoir، bye bye، bye bye. اخوان هنا العيالات خدامين في l'essence، ايه la meilleure. اخوان هنا العيالات خدامين في l'essence، ايه la meilleure. شي 100 درهم l'essence اختي، 100 درهم l'essence. اخوان ما عمرني شفت شي مرا خدامه في Dis quelque chose Pour les Camerounais. Non, les Marocains, les Marocains. Maroc. Oui. Bon, je vous aime, les Marocains. Merci beaucoup, on t'émotion, والله إلا on t'émotion, أقسم بالله. On vous adore. On vous C'est quoi adore. votre nom? C'est Maria. Ah, Maria la meilleure. Maria la meilleure. ما غير. دير لنا شي 50 essence، الله يستر لك شي 50 essence. السلام عليكم وجوه الخير. انا سعيدة جدا وفرحانه كي دخلت الجزائر، بلادي، بلاد الشان والهمه وشعبها قمه، ونشكر كل الجزائريين اللي تحيروا عليا، والحمد لله فاتت في احسن الظروف. كانت عندي examen de dossier عند السلطات الايفواريه، يعني في وزارة الداخلية la DST. قعدت معهم 50 ساعه، يعني يومين، من يوم الاثنين اللي رفدوني على الساعة 7:30 امام الملعب. هادي راه ما حد ما قبضوهاش، طيبوها عمروها بشي فوق ما وكذا، ولا عمروها بالفراخ وعمروها بداك البنان ديالهم. ما تحمد الله وربي من صيفطها. داروا معايا اجراءات، تفاهموا معايا ان السلام عليكم وجوه الخير. انا المهم اخوتي نتمنى تعجبكم هذا الفيديو هادي، وان شاء الله راه نخدمو مزيان في هاد كاس افريقيا على ود ال chaîne، نقدر نطلعوها شوية واخا نوصلوها غير 1000، لا هي لا فيسبوك فهمتوني، نوصلو 1000 1000، عاوتاني تيك توك حتى هو 1000 1000. المهم راه الليانات كلهم تلقاوهم في ال description. تهلاو.